انا اول ما اجيت على حارة الضبع شفت الفرنساوي واقف على الباب، قلت شو هاد يا معقول؟ شو هذا ولا الواوي؟ ليش متجمعين؟ ما سمعت العالم والصحة شو قالوا؟ ما قالوا ممنوع التجمعات حتى لا ينتشر فيروس كورونا؟ لا تكون فاهم الحظر الجزئي، تجمعوا على كيف كيفكم. او لا عصام، ليكون خايف يصير في كورونا مثل ما صار في ابوك ورموك في الحجر. شكلك خايف ما هيك؟ انا خايف، تعال بورجيك كيف يعمل الخايف يا جبان. تعال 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 عصام، انا بورجيك الرجال. انا عصام، انا بورجيك، انا بورجيك الرجال. ولا عصام، ولا عصام. الله. البس كمامتك، ايه ارمي خنجرك. يابي يابي طلع من الحجر، يابي طلع من الحجر. يامو يامو يامو، شوفي يامو، الغالي الغالي رجع من الحجر يامو، الغالي رجع من الحجر يامو. شو عم بتقول؟ شو عم بتقول؟ ابو عصام، لك ما في بوس ولا مشاوق، احنا في زمن الكورونا يا ام عصام. اشتقت لك يا ابو عصام. اشتاق لك الفيروس والله. ليش ما لابس الكمامة؟ شو بك يا ابو عصام؟ ما يلبسوا هالكمامه في البيت؟ لكان وين يلبسوها؟ بالديسكو؟ لك انت لو جربتي الوجع اللي انا عشته كانت تلبسيها حتى في ابريك. الحمد لله على السلامة يا ابي. شبوله، ليش طالع برات البيت؟ ما العالم كله بيقول خليك في البيت، ليش طالع؟ انا بكافح التجمعات يا ابي، ما اسمح باي تجمعات. احكي لي يا ابي، شو عملت بالحجر؟ والله لا يورجي لحدا، لك فيروس لعين خلاني 24 ساعة أأح. ماكو أأح بالسوري يعني أكح، بس الحمد لله فضل الله وفضل الكوادر الطبية انتصرت على المرض. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. بيقولوا حالات الشفاء عم بتزيد وممكن ما في إصابات لو العالم التزمت بطرق الوقاية والحكومة زبطت قراراتها. شو بي؟ شو يا معصام؟ ما عم شم ريحة المعقمات، لكن ممكن البيت يتحول لبؤرة الفيروسات. هلا هلا بجيب المعقمات، تكرم عينك ابو عصام. السلام عليكم. السلام. خلاص يا ام عصام، ما في داعي المعقمات، جيبي لنا تيزاب الله يرضى عليكي.